اخش بيت الادب الاقى الادب ممنوع، تدخل ورايا المباحث شيء ومش معقول، يمين شمال بتراقبني والكسوف مرفوع، لولا الملامة لا ياخدوا عينة من البول. يحللوها يلاقوها من فصيلة جيل، وفي اي خانة يحطوني ولا وشيعي، ومش مهم المهم ادخل في سين وجيم، وشيعي عند الهجوم قالت القرش يوعي. مفيش لا شيعي ولا شيوعي ولا ديابلو، فيه لسه فهرس طويل فيه الخناق الوان، ومحق اعمى وديب قاعد وبينوله عميان ويدفع ويخسر على خفان. قاعد وبالي جنابه يبص ويسجل، كحتنا المين ضحكت المين شاورت المين، والتاني قاعد وعينه نت عالصندل، يمكن اكون بد شفر حد من القاعدين. وبيلعبوا معايا قال والنقرة بالنقرة، قال يعني فاهمين واذكية ما يتخموش. طب موشة ليه ناكنا من جوه ومن بره لما انتوا اذكية ولا انتوا ما تنكسبوش؟ شوفوا اليهود فين يا عالم، روحوا راقبوهم، بلاش تراقبوا الغلابة حتى في المراحيض، يا ديول ديول اليهود مهما هتحموهم بكرة نشوفكوا نسا زي النسا بتحيط. الغمز واللمز والإشارات دي شغلتكم، ده شعب ما ينغلب إلا بغدر وغش، ومدام في إمناكوا يعني كشفنا لعبتكم، نلعب بقى احنا والأزكى أكيد هيغش. أقرأ في بيت الأدب أجدع كلام ينهال، ادي الصراحة صحيح يا شعب يا معلم، مدام بيملوا الجرايد من خرق أبدال، يبقى المراحيض جريدة ليك يا متلجم. الوعد على كل لا شيوعي ولا إخوان، واللي قتل شهدي جلادك يا سيد قطب، الموت خنات والخنات من خبسهم ألوان، جزار وإحنا غنم متعلقين من الكعبة، مسيحي مسلم شيوعي سني في الشبكة، الرك كله على الصيدة وعلى الصيارة، خميس وبقري وعجالي وهي دبكة، هاود وهود وصهري وخطب الأولاد. غاويين تكاثر، ألهاكم التكاثر، غاويين تكاثر وبس، ومصر كس وزبد، عمالة تحبل وتولد بس للجلاد. يا ولاد بلدنا يا حسرة على اللي منا يطب، يبقى عليه العوض يا مصر في الأولاد. ويا نصرنا وبقت ثورتنا بالثورة، وفي كل مرة نلاقي النيك بقى إحباط، وننام ونصحى نلاقيها ثورة على الثورة، ونعيده تاني وكل الركع على الخياط.